اسم تاع البلاد الاصلاني وتعني نجم نشوف من بعيد بيسك انا او تر. الجبل هذا اللي احنا فيه هو اعلى جبل في سلسله جبال مطمطه الكل. باهي يقولوا عندنا جبل دونك ثم 4 سطوح هكايا ما نجموش نبديو سور لا بونت باش نحضروا البلاتو نتاعنا. دونك نقص هكايا فيرتيكال الجبل بالجنب باش نعمل ان بلاتو كيما ليبول باش نبني عليه، ومن هنا نعمل نفس الحكايه ومن تالي ومن قدام. دونك نخزر من فوق قعدت لي تيت دو لا مونتاي في الوسط وعندي ان بلاتو سبيرال. نزيد نهبط نعمل درجه ثانيه سي لو دوزيام بلاتو اي الثالثه. علاش نعمل زوز والا ثلاثه والا اربعه؟ دونك خاطر الجبل هو سي دو لا روش كي ناخذ الفورمه نتاعو ابوبري نكون قدام الناس الكل كيفاش تكون نقص من هنا قلنا هكا وهكا. كي نخزر اوريزونتالمون للبارتي اللي انا قصيتها نلقى دي زيسبات اون بيير مش تربه مش كيما ماتماتا. وحده على لارجور دو لا مونتاني هكا تمشي فيها 75 سنتي، الاخرى علوه باغ اكزومبل 25، الاخرى 15 سنتيمتر هكا هو. مي اونتر طون نجم نلقى وحده ليبيسور نتاعها متر ولا متر ونص. دونك اللي كبيره باش نخليها الدال نتاع لا غروت كو جي دي كروزي، والاخرين صغار كل باش نحيهم باش نلقى فضاء الانتيريور سي لا غروت كي تي كروزي. ونخرج الحجر هذاك اللي كسرته في الوسط باش نبني بيه في البلاتو اللي حضرته. دونك جو كروز اي جو كونستروي دوفون. كنقول هذايا هو لا فورم دو لا مونتاني. عملت اون مارش جي كروزي لا جي سورتي لا بيير اي جي كونستروي دوفون. جي اون غروت بلس اون ميزون كونسترويت et d'autre côté parallèle كيف كيف. Bien sûr, car on a la forme spirale, donc les maisons sont tous creusées à l'intérieur et les maisons qui l'entourent d'après, sur le plateau. Bien sûr, إذا كان جاوك des envahisseurs من الجهة هذه نجم تمشي للجهة الأخرى. كيفاش باش تعمل؟ خاطر dans la grotte, tu devais faire un tunnel qui communique la maison du voisin de l'autre côté. Donc toute cette partie-là, ça communique par les tunnels qui sortent des grottes. باش نتفاداو الخطر أكثر, puisque tu as 3 étages, donc il faut relier tous les étages. Les tunnels devaient sortir par les grottes pour les autres étages, devaient relier avec un tunnel principal qui descend du milieu. Donc هذايا اسمه داموس حليم، il y a comme une pente كي هابط ويتعدى من les étages 3 ويجمع toutes les maisons par les tunnels qui sortent des grottes ويخرج presque 1 كيلومتر loin du village. كانوا يستعملوه حتى بكري باش يجيبوا الماء من البير ويرجعوا وما يراهمش العدو. دونك اذا كان نقول لي فيربير سون لي فري زابيتون دو لافريك دو نور هذايا صحيح، مي كي نزيد بعدين نقول سي سون دي نوماد تولي كونتراديكسيون ماهيش صحيحه، على خاطر لي جون كي اون لو طون دو تو فير ا لا مان ils sont pas des nomades, c'est des gens sédentaires. Vous avez remarqué quelque part, dis-moi la petite porte, plus les 3 triangles. Et les sur le tatouage pour les hommes et les femmes. Les Berbères, ils étaient des chrétiens avant l'islam. Ils étaient christianisés avant l'arrivée des Romains. Avant le christianisme, ils étaient des animistes et des juifs. L'islam protège au 7e siècle. علاش نقولوا دخلوا 10 مرات وارتدوا في الحادثه اسلموا من تحت الضغط. C'était pas contre l'islam. Mais وقت اللي جاء الاسلام العربيه السعوديه جاء ناس جابوه وبداو يحكيوا على الاسلام وعلى التراديسيون اللي فيه الكل. لقاو العادات نتاعهم والتقاليد تشبه presque l'islam. Alors pourquoi je change ma religion pour une autre sans avoir aucun intérêt? En plus, une partie des gens qui sont arrivés avec l'islam, c'est des envahisseurs. جاوا ينهبوا. Donc puisque هذايا هو الاسلام انا ما نتبعوش وهذاك علاش هما رفضوا. مي توا هكا اسلموا في قاعده صحيحه. Voilà. علاش عملوا la petite porte à cette période-là? Parce qu'ils voulaient garder la religion chrétienne. Et les triangles, c'est la Trinité. Et les mains, c'était les mains de Christ, c'est la protection de Christ. Donc, lorsque je devais rentrer, je trouve une petite porte, je suis obligé à chaque fois de se baisser pour que je tape pas la tête. Et lorsque je me baisse, je reçois la protection chrétienne sans le savoir. Je devais faire un respect obligatoire. Donc, même pas à gêne les piliers de l'islam, on a 5 doigts, donc il y a 5 piliers, c'est la main islamique d'après. Le symbole amazir, je le vois maintenant chez presque tout le monde, c'est la lettre bleu, vert et jaune. C'est un peu géographique. On est sur la Méditerranée, l'Afrique du Nord. Bleu, c'est la Méditerranée. Un peu plus bas, c'est les montagnes et cette verdure. Plus, on a Sahara Melota. Et donc, les Amazirs, ils habitent toute cette région-là. Moi, j'ai remonté la mouche. Ça marche. C'est mal. Oui. ايش منا ايش منا ايش منا ايش في اللونج الان. Voilà. اوكي.
واضح حتى هنا ولا؟ باهي. بعدين عندنا في البيت الاولانيه اللي باش نشوفوها هي بيت نقولوا نتاع البنات يسموها اكثر العذراء خاطر الطفله في شي لي بيربير تسابلي اون فيرج وتلبس ديما ماليه كحله وان فوال بلون سور لا تيت. اذا كان اللي برودي هذاك هو لو فوال كي تشوف فيه هذيك اللي برودي elle est invitée pour une soirée. Donc, soirée. Sinon, elle porte un voile blanc. Donc, de loin, on peut savoir est-ce que c'est marié ou pas par le couleur de costume porté. طفلة في البيت نتاعها عندها سدة تاع النوم نتاعها وعندها الكوفر وكل شيء، mais entre temps عندها plusieurs voiles من النوعية هذه معلقين، على خاطر le trousseau il prend beaucoup du temps pour le faire. Donc, elle tisse et l'expose حتى لين يجي الوقت العرس نتاعها باش تلمهم الكل تمشي بها لدار راجلها. باش نشوفوا التيساج هذايا كيفاش يتعمل. وشنو هي الميثود نتاع الصبيغه، شنو هما الالوان اللي يستعملوا فيهم الصبيغه، شكون يطرز شكون ينسز لي سامبول باش نفكوا معناتها الرموز نتاعهم. ما نعرفش اسكو نو فا ايسي صعيب انه باش نجموا نقولوا كلنا في البيت خاطرها صغيره، اذا نجمنا نقسموا الى دو. C'est bon, ok. Les زيد en deux groupes. زيد. Ok, c'est bon. باهي. هذه الماليه الكحله وهذيك البيضه اللي فوق راسها، هذيك راهو صبيه. اوكي؟ هاي المانكا كيما هنا. هذه الطفله. هذوما les voiles de mariage on les trouve plus malheureusement c'est plus fabriqué خاطر il y a plus de patience pour les faire. C'est rare. كي تمس هكا تحس كأنه فوتر اكثر منه وصوف. هذايا على خاطر بعد التيساج نتاع الفوال يحطوه في الجير والماء مده 20 يوم. الجير هو اللي باش ياكل هكا الشعره هذيك ويرجعها كيما الفوتر. Il va serrer le trou du tissage pour fixer en plus les couleurs d'après. أول لون يصبغوا به القطعة هذه هو اللون الأصفر، رجاينو عشب. تولي كلها صفراء وكنت نشوفوه شوية هنا. ديجا موجود في الفون. ترجع صفراء. من بعد يجيبوا برشا أعشاب كيما الحنة والرمان والدباغ والزعفران وكل ويعملوا بينهم عجينة بالماء نتاع الجير، بيان سور باش تكون عجينة حمراء خاطر فيها المروبيا غامقة أحمر غامق داكن والحنة. يهزوا في كل مرة العجينة اللي يحضروها ويحطوا منها شوية هنا في الفوال اللي هو ديجا كولوري أون جون، ينزل عليك البرودوي اللي حطوا بيان باش يشدوا بين صوابعه، من بعدين يكبس الخيوط كيما سيستم باتيك. وقت اللي يعمل لو بروميي نو يدور الفوال دو لوت كوتي بور فيغ ان دوزيام نو من لوت كوتي ا لونفير، وبعد يرجع للجهه هذيا وهكاكا اشاك فوا باش يلوغا لي دوبل فاس. فهمت؟ وقت اللي يكمل لي نو هذوما الكل مازال عندنا الفون كور جون يعاود يصبغوا بالنيله ازرق، يتخلط الازرق مع الاصفر ويعطيه الكولور الاخضر هذا. اون فوا كمل الخدمه نتاعو باش يحل العقد الكل باش يلقى عنده الموتيف اللي هو عامله دافونس دون لا تيت 3 كروا اي 2 بار. هاكا يتعاودوا ديما. C'est le tableau de christification. Ils reviennent à la religion. La Trinité. C'est pas la Trinité. Le Christ, l'assassin et le voleur. Elle date depuis combien? هذاك حبيت نشتي. هما في الأصل القدم مي ثم جينيراسيون تاع لي زاني 19 والكل آخر نساء عملوا تروسو بالطريقة هذه من بعد ما عادش يتعمل. يعني هذا. أي. عنده أكثر من 70 سنة من أكثر بيان سور. هذا. أكثر وي. أكثر. ما عادش يتعمل. صحيح. مشايح عندي 14 في الفيلاج نلوج في شكون ينجم يعمل لنا باللي تكنيك باللي ميم تكنيك. حتى الكروا مازالت موجوده. مازالت. الراجل هو اللي يطرز نقولوا راجل رفاي يرفي، والمراه هي اللي تزين الجهه هذيا وتسبغ. شنو يعمل الراجل؟ يعمل لا كروا كريتيان كيما الموتيف، يعمل لا ترينيتي اللي حكينا عليها في الباء، لي مان دو كريست، لو كرواسون دو l'islam et l'étoile de David de ses branches. Il y a toute un respect des religions, il y a les 3 religions à la fois parce que هذوما ديانة سماوية ولا religion animiste يحطوها وحدها على خاطرها ماهيش ديانة سماوية، la lune, la vache, الشمس وكل شيء. Donc il y a vraiment une tolérance par des gens qui n'ont jamais été à l'école. اللي نحب نقولوا أنا هنا ونأكد بلا خاص كي بداو توانسة خاطر سي با فاسيل à expliquer pour les autres كيفاش نعملوا بخنوق وعلاش نقولوا 6 أشهر وعام وعامين ما يكملش النقيشه نتاعو، على خاطر كان بكري يتعمل ابيض في ابيض. هذوما الخيوط جويدين هذوما، شوف اللي قال لي عام راه هذه عندها اكثر من 70 سنه، شوف بدات تتهرى السوق نتاعها، شفتها؟
هذه الديباس ترى ان باش سيكل. تسوس هذه تلمو قديمه نو بدا معناتها ما تتحملش برشا ما تعيش برشا ان سيكل هكاك وبعدين تمشي. دونك هذوما نعم هذه الخيوط نتاع المنسز اللي هو فيرتيكال جويدين، ولا ترام سي اوريزونتال يستعملوا الصوف والكتان. لو لان لو لا فوالا. ثم بروفيرب بكري خاطر الكتان كان غالي يقول لك لبست الكتان ونسيت مكان. دونك بور دير اللي نسى الاصل ونسى ندرى شنو ولا يلبس في حاجه غاليه دونك ينسى التاريخ. هكا يقولوا لبست الكتان ونسيت مكان. دونك الكتان كان غالي كانوا يزينوا به بركه. ناخذ الخيط الاولانيه نعدي الكتان في الاولانيه خاطر باش فيها موتيف، بعد نطلع القصبايه هذيك اللي في المنسز باش شفي الكروازمون دي فيل. الكتان ما عادش راه قدامي باش يتعدى التالي. توا باش نحسب باغ اكزومبل سويفون الموتيف 1 2 3 بالصوف البيضاء، نعاود نهبط هاك الوحده الصوف تمشي من تالي، الكتان يتقدم ونعمل ابيض في ابيض مره هذا مره هذا. شوف قداش نبوان قداش المره باش نطلع ونهبط سور لا لارجور وين نطلع باش نعمل ان موتيف كي فريمون دون لا تيت. دونك هذا توا الكتان والصوف. الكونتيني نتاعو هو الصوف والموتيف هو الكتان. اون فوا كملت القيشه هذه المراه باش تنسز نقولوا 70 نتاع صوف، هذه ما فيهاش حساب، تبدا تنسز وهي مرتاحه. بعد تخلط باش تبدا الموتيف هذايا. دونك لي موتيف يسون با باغي. دونك يا دوتر كالكول. ريشه بريشه عامين ما تكملش النقيشه. كيفاش؟ بريشه عامين ما تكملش النيشه معروفه. مخلوق مطلب حميد الريشه عيشه. هو لي بوان هذوما بوان باغ كنا نكتبوا بالريشه. هنا عندنا ثنيه، هذه الثنيه خاطرها نقولوا منديله فيها 4 ثنايا. طيب وعامين ما تكملش الثنيه. دونك تقعد مده طويله وهي تعمل 1 متر كاري دو تيساج وما تشوفوش قشهره. بعد باش تشوف روحها عملت ان بون ترافاي ولا تجيب الحنه والمروبيه تخلطهم وتحط لهم شويه شب وتغليهم في الماء وتغطس القطعه هذيك وتحطها في الشمس يتصبغ دي الديبي. كي تحطها تشيح تبدا تشوف اللي الصوف قاعده تاخذ في اللون ويتفيكسي عليها ولا عمره ما ياخذ اللون، يرجع بشويه بشويه الموتيف يخرج. اذا كان حاجتي بالصوف باش تخرج من هنا دونك هكا خرجت والكتان يقعد من تالي وقت اللي حاجتي بيه باش نعاود ندخله ويخرج من الجهه هذيا. دونك هذايا هو التيساج نتاع بكري اللي مالوغيزمون هذا هو المخنوق. اي المخنوق هو يكون الدوبل نتاع هذايا واكحل. هذوما تلقى 4 نو ما بين لي دو كخوا هما لي 4 فيلمون هذيك منديله. دونك لا تير لو لو فو اي لو فون. وهنا تلقى ديما ثما 3 دو كوتي سي لا ترينيتي entre la croix de milieu de Christ ديما ثما les 4 nœuds. voilà. دونك هذوما هما التروسو نتاع الطفله اللي تحضر فيه مده طويله للعرس نتاعها. دونك باش نشوفوا بعدين البيت الثانيه اما اونتر طون نرجعوا للجروب اللي ما دخلتش باش نبداو ميم. هذه شو هذه تاع زولت تحط فيها الكحول نتاع العيد. هذا كيف كيف سي بربر بيان سور تاع زولت كيف كيف هذوما. انا شكون اللي ما هذوك بلغه نتاع باليد مخدومه باليد تاع بكري. بيان سور شوف هاكم مخدومه كلها مخيطه باليد. اي هذه